بسم الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الاخوة والاخوات داخل الوطن وخارج الوطن، كما قلت لكم حرفه فيها ما يدار وفيها الخبيز وفيها الصريف وفيها الكرامة وفيها العزة. هادو خيطتهم معكم اللي غتشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله الطرق ديالهم كيفاش خيطتهم. انتم كتشوفوا طلعوا جوج بيجامات ماضيين على حقهم وطريقهم، بالصحة والراحة لمولاتهم. taille كبيرة و taille صغيرة، taille كبيرة فيها 2 فيها 31، هذه فيها 38. والطول تبارك الله ما شاء الله، انتم كتشوفوا التقويره كي جات، ماشي كبيرة وماشي صغيرة. انتم كتشوفوا الدورة ديال التركيز ما فيهاش défaut. كما قلت لكم القواعد راه شرحتهم في الفصاله، الخياطة شي حاجة، التقويره ديال الظهر كما كتشوفوا ما كاينش défaut. taille كبيرة هذه كما قلت لكم 31 32، هذه taille standard تلبسها اي وحده. هذه صغر منها انتم كتشوفوا. قولوا لي في التعليق شنو بان لكم، يعني كيفاش خدمت هاد الخدمة هذه. عندي واحد الخطيط هنا درت وراها في الصاله ديال وراها شرحتها في الصاله، بغيتكم تتبعوا الفيديوهات كامل الله يجزيكم بخير، راه فيهم ما يدار. الله يجزيكم بخير، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. واش بيتعلم بتعلمي الله يجزيك بخير، ما تبعي في الصاله وتبعي الخياطة ديال هذا الفيديو هذا، خياطة كاملة complet، يعني كيفاش ندير ليها، كيفاش نفيني الامور ديالي. انتم كتشوفوا المسائل على حقها وطريقه، ونخليكم دوك تتبعوا المراحل كيفاش طلعوا هاد الكسيوات الزوينين ديال مواليهم. يلا بسم الله، واحد ال like وبارطاجيو الله يجزيكم بخير، وديروا جر الجرس الكلي باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. راه كاين الجديد كاين الجديد كاين الجديد. السلام عليكم ورحمة الله. يلا بسم الله، توكلوا على الله، ردوا البال لهاد المسائل هادو راه بيفيدوكم ان شاء الله. السلام عليكم. بسم الله على بركة الله. الاخوة والاخوات المتتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، بنكمل معكم الكساوي اللي فصلت معكم ديال ملحف، جوج بيجامات كل وحده بنخدمها باللون. هذه بنخدمها بهذا اللون هذا، يعني بنخدمها وحده بالقهوي وحده بالبيج. غنشارك معكم الطرق ديالها من الاحتى الزيد، بقاو معايا بارطاجيو الله يجزيكم بخير، و les likes والتعاليق ديالكم حتى هما كيهموني. يعني فين وصلنا في الخدمة، يعني واش وصلت الفكرة، كيفاش الطريقة كيفاش نخدمها، واش نبسطها ولا ما نبسطهاش، يعني هادشي كله بنشاركو معكم. يعني بقاو معايا الله يجزيكم بخير. يلا بسم الله، توكلوا على الله. اول ما كنبدا هاد القواعد ضروري خص تبقاو الله يجزيكم بخير الاخوات الجليلات والاخوة حتى هما الحرفيين ديالنا كيتبعونا جزاهم الله خيرا، كل باسمه وبصفته. هذه الشفه ديالتي ضروري منا، الكميمات ها هما كما قلنا درناهم 3 كار. دروك غادي نسق هو الاول. انا ردوا معايا باش كندير هذه، كندير هنا ديال الشبكة كندير فيها مترو و60 مترو 70 مترو 80، كتقدني على حقها وطريقه. بقاو معايا الله يجزيكم بخير الا بغيت تستافدوا، وتبعوا الفيديو الله يجزيكم بخير حتى الاخر، راه فيه ما يدار. ونتمنى من الله التوفيق لينا ولكم. هانتوما كتني واحد الثنية صغيرة هنايا وكديروا هذا من هنا من فوق منها هانتوما، يعني بكل اريحية داكشي من داكشي رفيع. بسم الله. بالنسبة للصباط ديال هاد الجهة غادي نحاول باش يضرب ليا في كما القاعدة، حيت كنت خدمت به حاجة اخرى. كما قلت لكم الصباط حنا كنديروه كيتحرك، كنخدموا به اللي بغينا، ماشي كنبقاو كنبدلو به كل صباط خصني ندير الصباط ديالو، لا. بسم الله. معايا ولا معاياش؟ بغيت نخليكم تشوفوا الطريقة كيفاش كنديرها ديال الشدة. هانتوما ردوا معايا البال من هنا، كنشوف انايا في الوسط ديال الصباط كضرب البلا، حيت انا ملي ضربتها باش تجيني في وسط، هانتوما في وسط الخدمة هنايا عطيني داكشي زوين. كنضربكم من الاولاني، بقاو معايا الله يجزيكم بخير، كاين ما يدار. تبقوا هاد الطرق اللي كندير لكم، الطرق السهلة، وخدموا على راسكم وراه غتخدموها نتوما مغمضين عينين الا طبقتوا هاد القواعد هادو. الله يجزيكم بخير. والماكينه خليها هي تجبد، نتايا كتكيزي اولا انت كتكيزي. نخدم معكم جوج كسيوات اللي فصلت معكم، كلهم فائدة وكلهم معلومات. الكميمات ديالي هما اللي كنسبق، هما الاولانيين. هانتوما اش بان لكم؟ دوكا نمشي بالنسبة الشبكه، كندير واحد الطريقة كتجي زوينة باش كتجيني هي هذيك. دوكا شي شاط ليا فيها ما كتكونش هابطة بزاف، كتجي داكشي زوين. كنشدها من الوسط، كندير عليها فنيته بهاد الطريقة هذه باش ما تبقاش كنفتق فين وصلت ليها الى اخره. هانتوما ندوز الشفه ديال الظهر، كدوز هي الاولانية كدوز. هانتوما كتشوفوا نمشي معكم مرحلة مرحلة، واخا غادي نخفف يديا شوية باش ما نطولش عليكم. سنتيم نرد البال ما ندخلش بزاف باش ما نضربش، باش ما يجينش الظهر، التقويره ديال الظهر كبيرة بزاف على حسب داكشي درنا هنايا. القطعة الاولانية الكران ضروري منه. شنو هو الكران؟ هو التقطيعه الصغيرة هادي باش كتجيني التقويره مثاليه على حقها وطريقها. هانتوما دوكا دوزنا التقويره القداميه ديال الظهر، دوكا غادي نمشيو للتقويره القداميه. شحال من واحد غادي يسولني وشحال من واحد عطاني السؤال هذا، علاش ما كديرهاش هكا، علاش ما كنديرهاش هنا لهاد الجهة هادي؟ الشبكة كتبين. هانتوما une fois نديرها هنا غتبان ليا، يعني الا خدمتها بهاد الطريقة هادي غتبان ليا لهاد الجهة هادي. انا داكشي كنضرب لها واحد ال couture خفيفة، يعني كنعطيكم كل المسائل الملحوظات اللي كيعطيوها لي في التعليق. داكشي كنقول لكم التعليق راه كيهموني. هانتوما ردوا معايا البال، يعني غتبان. كنحاول نتفاداها هنا كاع وندير ليها واحد ال couture صغيرة من الداخل، كتجي هي هادي، كتجي متوله. هانتوما بهاد الطريقة باش كنشدها هنايا. هانتوما ردوا معايا البال، couture خفيفة. هانتوما دروكا طويت هذا درت عليه فوق منه هذا. هانتوما نحاول نقرب لكم هاد الملاحظة هذه، نتمنى من الله تكون فيدكم ان شاء الله تعالى، حيت اي ملحوظة كنتمنى من الله تفيدكم. الخط اللي قطعت اللي جبت ليه الخيط ديالو هو هذا، كيخليني دائما كنخدم باريحية، كنعرف فين هو الوسط. هانتوما كنهبط البرا وكندور بهاد الطريقة هذه. هانتوما ردوا معايا البال بهاد الطريقة هذه هكا. هانتوما هنا هنا الكاميرا قربتها باش تبان لكم كلشي الامور. هانتوما كتشوفوا التقويره كي جات، داكشي جا هو هذاك على حقو طريقو. هذه اللي عندها الوجه، عندكم الوجه ديالها هو هذا اللي كيبان مخدوم، الاخر كيبان كله مردوم. هنا كلشي راه ديال البال الاخوات الاخوة، ردوا معايا البال الله يجزيكم بخير. كنشد بهاد الطريقة هذه هكا وكنحط، كنحاول نحطها الحافة ديال هذه. بالنسبة لهذه ما كتشربش، كنحاول نرخيها واحد شوية. غنوريكم الطريقة كيفاش دير باش تجي دايرة، كنخليها واحد شوية مرخيه، حيت هي اصلا بحال البوليستير دايرة. من هنا هاد الدورة ديال الشوكة هنا، ردوا معايا البال الوسط ديال الخدمة، ردوا معايا البال. هانتوما هنا كيعاونني مخير ملي كندير القضية هذه، وانه كيجيني الوسط ديالها. هانتوما كنخدم مرتاح. هانتوما الوسط ديالها حتى هي راه وصلت ليه، باش كنخدم كلشي مرتاح، يعني النظام. هانتوما الوسط ديال هذه كندير بهاد الطريقة هذه. هانتوما هنا البرا تكون داخله في الثوب باش ندور، باش تجيني ساهله في الدور. هانتوما كنشد بهاد الطريقة هذه. هانتوما كنحاول نحط هذه فوق هذه، ما نحطهاش، ما نديرهاش هكا هكا، غادي يبقى يتفرق ديما، غيتفرق. حيت الثوب ديال الملحف وديال الخيط كاع صفة عامة كيتحل، ملي كيتصبن كيزيد يتحل. هانتوما فوق منها، هانا فوق من هذيك باش تعاود منها نيت، كتعاود كنوثقها مزيان، يعني كتوثق. هانتوما هنا. الثومه هانا. دائما كنهبط البرا وكندور بهاد الطريقة هادي، هانا كنشد بهاد الطريقة. هانتوما هانا هانتوما ما كيتشد فيها والو غرام، كيجي داكشي متول ولا حقو طريقه. هانتوما شي نبقى كنقلب كل مرة نبقى نقلب عليها، يعني كيجي داكشي زويون. بالنسبة لاش كندير باش تجينا دايرة، كنقطع واحد القطعة هكا خفيفة. هانتوما هانا هانا هادي كتعاون باش تجينا دايرة هادي. بعد شوية الكاميرا باش الساعة تبان مزيان، باش تبان لكم كيفاش الطريقة كيفاش نبدا. كنحاول نزيد من هاد الجهة هادي، ردوا معايا البال كندير، كنحاول باش ندور الثوب. دوك الفتيحات اللي درت انا في الشبيكه كنحاول باش ان تعطيني التقويره دايرة زويونه. هنا كندوز بالطريقة هادي. هانتوما هنا هنا هانتوما اش بان لكم؟ واش هادشي فيه ما يدار ولا غير سلك؟ هانتوما هكا باش تجيني ديك القنيته على حقها وطريقه. هنا هذا الصباط ديال الترسان نخدم به اي حاجة، ماشي خاص بالدونتيل ولا شي حاجة، لا. هانتوما القويره قولوا لي شنو بان لكم فيها، باقا تصلح ويعطينا منظر اخر. دوكا نتوما شفتو كي دايرة، قولوا لي في التعاليق اشنو بان لكم فيها. التعليق ديالكم كيهموني، و partage الله يجزيكم بخير، وبارطاجيو مع احبابكم اللي بغى يتعلم. انا راه يتعلم ويخدم خدمة صنعه زوينة، الصنعة اللي دارها الانسان في يديه راه زوينة. هانتوما وكنرد البال كما قلت لكم، انا ما كنقطعش انا هذا في واحد الجهة، كنخدم غير في واحد الجهة باش نخدم، والجهة الاخرى كنخدم فيها اللي بغيت. ردوا معايا البال كندير الشجفه. هانو هانتوما نحط هادي هكا فوق من هادي. هانتوما شفتوها من هنايا، عاد كنلوح فوق منها الشجفه فوق منها. هانتوما بالطريقة هادي. هانو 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 نفس الطريقة اللي كندير هادي كنديرها. كنجيب هذا الظهر ديال الامام نحطو على هاد القنيته هادي بالضبط. هانتوما باش كيجيني داكشي زويون وكيكون مدفون وكيجي داكشي مع حقو طريقو. هانو هانتوما قولوا لي في التعليق شنو بان لكم في هذا الشيء كنخدمو. هانتوما كنرد البال باش يبان لي هاد الخط الوسط ديال هنا وسنتيم سنتيم. ردوا معايا البال كي تتم غادي معايا الصباط، نحاول نتم غادي داكشي غادي مزيان وما كيهربش ليا الصباط لا شي قنيطه وغادي الصباط. راه كما قلت لكم راه حنا اللي كنتحكموا بالماكينه ماشي انتم. ردوا معايا البال كندير، كنحاول باش ما يكونش داك الفراغ ولا يكون داك الخويه ما بين خدمة وخدمه. يعني التوب كيخصو يبقى على حقو طريقو. هانتوما هانا كندور بيديا هانا هانا. هانتوما دروك هادي كدرت ليها باش نسالي معكم دغيا هاد البيجامه هادي نوريكم. هانتوما هكا ولا ماكا القويره ال finition هنا. قولوا لي شنو بان لكم القدام ديال الكسوة، عطوني شنو بان لكم. دوكا بغيت نسخ لكم. ونجمع كسوه في البلاصة باش نخدم الكسوة حتى هي معكم الثانية، باش كلشي يكون موثق. هانتوما ردوا معايا البال، كنشد بهاد الطريقة هادي انا باش نجيب الضريبة ديال الوسط هي هادي، وكنرد البال بحال هكا. خدمت الجهة كنحاول ندوزهم واحد الجهة، تكون شي وحده طالعه وحده هابطة. هنايا كنكراني لا rythme كلها كيفاش يقولها. كميمات هانتوما ملي كتكون القطعة مقاده ما كيكونش فيها والو زيادة ولا نقصان، كتجيني داكشي على حقو طريقو. هانتوما الكم الاولاني هو هذا، الكم الثاني هو هذا. نحاول نقربوا لكم باش تعاودوا تشوفوا كيفاش الطريقة. هانتوما بهاد الطريقة باش خص تخدموا هكا. كنشد انا بهذا وكنحط فوق منه هذا، كنتم غادي ما كاينش واحد فيهم كيكون مزاق على الاخر، يعني كلهم كيكونوا غاديين بواحد السلاسة، حتى واحد ما يكون فيهم من الخير الاخر، كيجيو بواحد الطريقة اللي هي طريقه واعرة. هانتوما وسنتيم هي اللي عندي سنتيم. هانتوما انا ساليت الكمام ديال الكسوة، donc غادي نجمعها من الهبطه. الا رديتو البال واحد القضية درتها هنايا، هاد الملاحظة بغيتكم تقولوا لي في التعليق ديالكم، قولوا لي ما كرهتهاش هي اشنو درت هنايا. الا رديتو البال دوزت للسرجيه لهنا التقويره، شفتوه التقويره اش دوزت، ها هي، والكتاف والضوفه هنايا. هنا خليته علاش؟ هادشي راه كنت قلتو في الفيديوهات السابقين، يعني كتجيني خدمة سهلة ملي كنعاود ندوزو ال couture هنايا وكنعاود نفينيه بالسورجي، كيجي داكشي من داكشي رفيع. يعني كاع السيدة تقلب كاع الكسوة ولا تقلبها كتجيها على حقها وطريقها. واحد السائلة عندي في المجموعة كيفاش، نتمنى مع الله تكون حتى هي من الناس ديال اللي كيردوا البال لهاد الملاحظات هادو، وعطيهم ملاحظات زوينين. كتخلي 3 سنتيم في الكسوة، لا بحال هكا نخدمها بهاد الطريقة هادي، وكنتنيها تنيه صغيرة بهاد الطريقة هادي وكنخدم صافي 3 سنتيم ما نخدمهاش. هادو طرق اخرين ان شاء الله نشاركهم معكم ان شاء الله، تكونوا توصلوا وقيتكم ان شاء الله. هانتوما ديك الساعة السورجي غندوزو دقه واحدة باش تجي داكشي زوين بلا ما نضيع السورجي بزاف وما نضيعش الوقت، نخدم المسائل ديالي على حقهم طريقهم. انتم كتشوفوا يعني داكشي خدام الحمد لله، خدامين بسلاسة، كلشي ميسور ولله الحمد. كما قلت لكم خليت الشفه بينتني فيها شوية بالنسبة للطول، ما بغيتش ندير فيها بزاف حيت السيدة طويلة، يعني ملي تصلح غادي يجيها هو هذاك على حقو طريقو. الجهة الثانية باش نسالي الكسوة، الكسوة صافي ساليتها ولله الحمد. كما قلت لكم راه هادشي راه ساهل وما كيديش الوقت بزاف، وفيه الخبيز بعض العبرة هادي فيه الخبيز. في الدار عنده ماكينة يضبطها، ولا عنده ماكينة صغيرة الكحله يضبطها مزيان ويخدم على راسو. ماشي انه خص تكون عندك piqueuse ضروري من هنا، تكون هي الماكينة تكون مضبوطة ومريقله على حقها وطريقها، وخدم المسائل ديالك. ملاحظة ثانية، ملي غادي نبغي نخدم نردو مع البال هنايا بلاصة هذاك، حيت الجهة قلت لكم هاد الجهة ما درتلهاش القطعة، هي هادي شفتوها، هاد الجهة ما فيهاش القطعة هي هادي شفتوها، ها هو الحد ديال القطعة هي هادي هنايا. ردوا معايا البال، خصها تجي مقاده بهاد الطريقة هادي. ها انتم علاش كندير هكا؟ باش نوفر شوية من النسبة الربوعه ديال التحت. ها انتم انا كتبت ديالتي ساليتها. غندير دركا واحد الطويه خفيفة باش ما نخليش ديك الحاشية هكاك عايبه. هانتوما نتني واحد الثنية خفيفة، ولكن غادي نصلحو ان شاء الله ترجع كما هي. هانتوما ردوا معايا البال كندير بهاد الطريقة هادي. هانتوما شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ هانتوما بهاد الطريقة هادي. داكشي ساهل. هي بهاد الطريقة بصبيعاتي. هانتوما كتمشى مريقل على حقها وطريقها. هانتوما هاك سوا ساليتها. هنايا باش ندوز السورجي كنضرب واحد الكران هنا خفيف ظريف، هنايا خفيف ظريف. بقاو معايا ما تمشيو فينا، ردوا البال. نعاود ثانية ان شاء الله تعالى باش تبقى لكم معلومة حتى هي اخرى. هذه خدمتها بالقهوي، نقدر نخدمها بالبيلج. بقاو معايا. هذيك السوا الثانية بالبيلج نفس التيكور حتى هي. ردوا معايا البال الله يجزيكم بخير باش تعاودوا تستافدوا مزيان كل حاجة. ها انتم دروكا باقي لكم لاصقين. ها انتم شتي اش كندير؟ ها انتم ردوا معايا البال، كندوز راس الكمام وكندوز التقويره ديال التركيز ديالكم صافي فقط. الباقي اللي كندوز هو هذا الششفه، هي دوزتها. ها انتم الششفه كما قلت لكم لا غنى عنها، تعطينا المنظر ديالها زوين. كنقي المسائل ديالي كما الطريقة اللي درت لها هذيك هي غندير دروكا لها. الوجه عندها كما قلت لكم، ردوا البال الوجه سنتيم كنديرو من الداخل ديال الششفه. هانتوما معايا ولا معاياش؟ هانتوما ردوا معايا البال. كلشي واضح مزيان. هانتوما داكشي كلشي كيتم غادي بالنظام. كي جاكم هاد اللوين هذا في التعليق الله يجزيكم بخير، قولوا في التعليق ديالكم كي جاكم هاد اللوين، واش اختيار زوين ولا ماشي زوين. كنت بغيت نديرها الابيض ولكن هذا عجبني، درت ليها وحده قهوي وحده بهاد نفس الطريقة اللي كندير الوسط ديالها باش تجيني داكشي نحقو طريقو. هانتوما هانتوما سنتيم، منحاولش ندخل بزاف باش ما نجيش التقويره بزاف. راه القواعد اللي طبقتوهم راه تخدموا كسيواتكم ناضيين ويجيبوا لكم الكريان وفيهم الخبز. بهاد العبارة هادي هانتوما الكران ما كنستغناش عليه باش تجيني التقويره على حقها وطريقها. نفس الطريقة اللي كندير هي كندير السورجي. الا بغيت تخدم بالسورجي بيض ولا كحل ماشي مشكل، ما خصوش هو اصلا ما غاديش يبان. هانتوما ردوا معايا البال بهاد الطريقة هادي. هانتوما هاي بالنسبة اللي كيتعلم، راه هادشي ماشي انه تجي على الاول تجي تعرف هادشي، غير وحده وحده. في الاول بلا ما نزرب تنطلق يديا، الساعة نعطي الدق الماكينه، ماشي مشكل، مهما كتمشى بوحده بوحده، غير باش نتعلم. ان شاء الله نعرف الاسس ديال كل حاجة وفين نبقى كندير les points، فين نبقى كنوقف بالماكينة وفين نزيد بها، راه يكون عندي ساهل ان شاء الله كلشي. وصلت الفكرة ما وصلتش؟ هانتوما الوسط ديال الخدمة كتبان، يعني كلشي كيبان ضابط الامور ديالو على حقه وطريقه. هانتوما نفس الديكور، ردوا معايا باش كندير، كنشد هاد الطريقة بهذا وكنحط، بقى كنحط. هانتوما نفس لا بالنسبة للعماره لا بالنسبة للشبكه، هاد الطريقة باش كنشد انا، باش كنشدهم انا بجوج بيهم هكذا كنتحكم فيهم انا وكنقرب يديا. كما واحد السؤال سولتني عليه واحد الاخت، يعني بالنسبة للخدمة كتجي مفارقه، ما تبقاش تبعدي ديك الاخت الا كانت في الاستماع من المتتبعات ديالي، كتجيها العمارة ملي كتخدم بالطرسان كتجيها مفارقه. اول حاجة خصني نقرب يديا، نقرب يديا ما نبعدهاش، ماشي ندير بحال هكا لهنا، لا نقرب يديا الماكينة. هانتوما الوسط ديال الخدمة عندي هي هادي كما قلت لكم، الوسط ديالها هانتوما حدي هنايا، حيد الفنيته دروكا باش نخدم المسائل ديالي على حقهم طريقهم، دروكا نعرف فين كاين الوسط. هانتوما انا ردوا معايا البال، هانتوما الطريقة هادي، ها هو كيبان لي الزواقه بانه راه الجهة هي الوسط ديالها، واش كلشي واضح او لا؟ لا هانتوما بانت لي الحاجة ماشي هي هاديك، كنرجع مشاريا نخدم المسائل ديالي. المهم حاجة ما قنعتنيش ما نصيفطهاش، تعجبني انا هو الاول تعجبك ليا. دروك راني كنهضر معكم، دروك شكون العالم بيا؟ ما علم بيا الا الله سبحانه وتعالى. خدمت شي غش راه غادي يبان فيا، خدمت باخلاص الله غادي يجازيني. المهم رزقي غادي نحللو الحمد لله، باش يعطينا الله فيه البركة. قلت لي ما كانش البركة في الرزق لا واخا نخدم بالليل وبالنهار. راه قالها الوالا قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. الا كان قليل ومداوم وفيه الخير وفيه البركة راه هذاك نعمه من عند الله. نفس الشكل اللي كندير، الكلام ضروري من الكلام. ها انتم هانتوما ردوا معايا البال الطريقة كنشد بها. هانتوما كنحاول نمسي، هانتوما ردوا معايا البال. هانتوما ضروري ما الشوكة هادي تكون هكا. هانو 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 واش الامور واضحة؟ هانو الثوب كتلعب فيه انت كيما بغيتي، ولكن ملي كيكون الثوب مطلوق كيكون فيه داك الكماشات وداك اللي عجبك كله، الثوب كيساعدك. والماكينة كتمريكل الصباط ديالها مريكل، كلشي مريكل، كلشي يكون على حقو طريقو. ها انتم ها انتم قولوا لي شنو بان لكم في التعليق، الله يجزيكم بخير، كيهموني التعليق ديالكم. دونك نلصقوا الضوبه الثانية مع الظهر. انتم دروكا في وقت وجيز، ورغم ذلك هي بالنسبة للشرح ديالي باش طولتوا 20 ما normalement راه ما كنتعطلش فيهم هاد الوقيته هادي، وكان هي بالنسبة لكم باش انا نعرف انا اش وصلت الفكرة ما وصلتش، حيت الطلبات ديال الاخوة والاخوات بانه البيجامه كيفاش نبداها من الاول حتى الاخر. هاني عطيتكم دوك الطرق، الله يجزيكم بخير. طبقوا، ردوا عليا في التعليق ديالكم ملي كتطبق، ردوا عليا في التعليق الله يجزيكم بخير، ردوا عليا واش طبقتوا او لا لا، واش كي جاتكم الطريقة، واش هي ولا ماشي هي. ها انتم ها انتم كنحط فوق منها الششفه. هانتوما بهاد الطريقة هادي. هانا نفس الجهة الموالية اللي كندير ليها انايا. هانتوما هنا هانتوما ردوا معايا البال بهاد الطريقة هادي. هنا هنا كتجيني الدورة على حقها وطريقها، نخدم وانا مرتاح، ما نخدمش وانا معصب. تعصب ما عندنا ما نديرو به. هنا الشفه ديال الكسوة الثانية. هنا الضفو الامامي ديال الكسوة الثانية. قولوا لي في التعليق شنو بان لكم. هانتوما قولوا لي في التعليق شنو بان لكم، واش هادشي واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك، واش كنديروا شي حاجة كتفرح ولا غير كنسلكوا الامور. ندوز معكم هادكم باش ما نطولش عليكم، باش ان شاء الله ننطلقوا الجلابه ان شاء الله اللي فصلت معكم deux pièces. الجلابه ماشي deux pièces اودي، الجلابه هي والكسوة ديالتها خيطه معكم حتى هي. donc انا هي نعطيكم الطرق الاساسية باش نعاود نقرر الامور ديالي كيفاش تخدم. ها انتم هذا مكان ان شاء الله تعالى تشوفوا ان شاء الله التصويره كي واقفين في المقدمة ديال الفيديو ان شاء الله تعالى. هذا مكان هانتوما كتشوفوا كي داير هادشي. بارطاجيو الله يجزيكم بخير، ما نطولش عليكم، وغادي نعطيكم فيديو اخر ديال الجلابه والكسوة اللي فصلنا معكم في توب من حاف واحد. like الله يجزيكم بخير، بارطاجيو والتعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.